يا الله. السلام عليكم شباب. غندور parblue مثل ما تشوفون قدامكم، طيور صحتهن خير من الله. 3 ازواج، سعر الزوج 70,000. مكاني بغداد الحسينية مال راشدية. الرقم مالتي راح اخليكم اياه بالوصف، اضافوا الى الرقم مالتي اكو روابط مال قنوات البقية اللي يحب يشترك بيهن. هاي الطيور قدامكم صحتهن خير من الله. 3 ازواج parblue. شباب ضمان الصحة، طيور ضمان الصحة، صحتهم خير من الله. صحتهم خير من الله، واللي يجي يشتري يشوف بعينه قبل لا ياخذ.